بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. يخبر سبحانه وتعالى عن شأن فرعون وأنه كاد لقومه وكذب، قال جل وعلا: وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى. وقال فرعون بعد هذه المرافعة والبيان العظيم الذي قاله مؤمن آل فرعون في دعوته قومه إلى الله تبارك وتعالى، حيث أنه لما عرض فرعون على وزرائه والملأ أن يقتل موسى، واستعاذ موسى بربه، وقام هذا الرجل المؤمن من آل فرعون وقال ناصحا لفرعون ولوزرائه وللملأ من آل فرعون: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كاذبا فعليه كذبه وإن يكن صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. فقال فرعون مبينا أن القول قوله وأن الأمر له: قال ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وعاود المؤمن نصح قومه فقال: يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل داب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. بعد هذا البيان العظيم والنصح البليغ من مؤمن آل فرعون، من هذا الرجل المؤمن وهو من قوم فرعون لقومه، جاء فرعون يلبس على القوم فقال: يا هامان، نادى وزيره: ابن لي صرحا. الصرح هو القصر العظيم، وهذا الصرح القصر العظيم المشرف العالي أخبر تبارك وتعالى أنه صرح من الأجر، وهو طوب اللبن أحمي عليه بالنار حتى يصبح طوبا أحمر ليكون أشد في البناء وليصعد عليه، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى: فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي
أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. الأسباب وهي طرق السماء، قال أسباب السماوات أي الطريق إلى السماوات العلى، فأطلع إلى إله موسى كما يزعم بأن إلهه في السماء. وهذا مما استدل به أهل العلم من أهل السنة والجماعة على أن الرسل جميعا بينوا أن ربهم سبحانه وتعالى إنما هو خالق السماوات والأرض رب العالمين، وأنه سبحانه وتعالى في السماء فوق عرشه جل وعلا. ففرعون قال هذه المقالة، قال على زعم موسى بأن إلهه في السماء، فابن لي هذا الصرح العظيم حتى أطلع فأنظر إلى إله موسى هل حقا ثم إله كما يدعي موسى أم لا. قال وإني لأظنه كاذبا. كلمة فرعون وإني لأظنه كاذبا في ادعائه أن هناك إله في هذا الكون غيره، فيما زعم أنه إله العالمين. وقال يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. قال جل وعلا وكذلك زين لفرعون سوء عمله. وكذلك كهذا الضلال المبين زين جمل وحسن في عينه وفي نظره سوء عمله، فهذا من أسوأ الأعمال. فإن الله تبارك وتعالى لا ينال ولا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار سبحانه وتعالى، إنه خالق السماوات والأرض رب العالمين سبحانه وتعالى. وإن الشياطين مهما بلغوا، شياطين الإنس والجن مهما بلغوا من قوتهم وقدرتهم وعلمهم لا ينال الرب تبارك وتعالى، فإنه محتجب بعظمته وكبريائه عن خلقه سبحانه وتعالى، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. تبارك الله تبارك وتعالى ذي العرش، والعرش سقف المخلوقات فوق هذه السماوات. والله تبارك وتعالى قد جعل السماء سقفا محفوظا من كل شيطان مارد، قال وحفظناها من كل شيطان مارد، سواء كان هذا الشيطان من الإنس أو من الجن أو من غيرهم، فالسماء محفوظة. والله تبارك وتعالى هو الرب العظيم سبحانه وتعالى القاهر فوق عباده. فكون فرعون الحقير يريد أن يبني قصرا من اللبن وأنه يصعد عليه فينظر إلى إله موسى، انظر سخافة عقله وقلة فهمه، وأن هذا الأمر الذي هو فيه من الضلال المبين هذا مزين له. يخبر سبحانه وتعالى أنه مزين له ومجمل في نظره، أنه إله أنه إله الناس كلهم، وأنه لا إله في هذا الكون إلا هو، وأنه لا ثمة إله آخر. زين هذا الضلال المبين في عينه. وكذلك زين لفرعون سوء عمله في ادعائه الربوبية والألوهية، وأنه لا إله إلا هو، تعالى الله عما يقول علوا كبيرا. وصد عن السبيل، صد بالبناء لما يسمى فاعله، صده شيطانه وغروره وكبرياؤه، صد عن السبيل. السبيل الحقيقي سبيل الله تبارك وتعالى، طريق الله تبارك وتعالى، وسار فرعون في طريق الشيطان. ثم قال جل وعلا وما كيد فرعون إلا في تباب. هذا كيد، وإنما أراد به أن يلبس على قومه، وأن يقول القوم قد بنيت هذا القصر العظيم وقد صعدت عليه ولم أرى هذا الإله الذي يدعيه موسى عليه السلام. قال جل وعلا وما كيد فرعون. الكيد هو المكر ومحاولة التلبيس على الناس بإيهامهم بأنه يسعى في الحق والحال أنه يسير في الباطل، وهو يعلم أنه مبطل. وما كيد فرعون إلا في تباب، في هلاك. كل الذي يكيده في هلاك، لأنه في النهاية سيقهر ويهزم، ويظهر الله تبارك وتعالى الحق ويبطل الباطل. وما كيد فرعون إلا في تباب. قال جل وعلا لما ضل سعي فرعون وظهر كذبه على هذا النحو، بدأ مؤمن آل فرعون يجهر بدعوته ويبين أنه مؤمن حقيقة، ويدعو قومه بكل صراحة ووضوح إلى الله تبارك وتعالى. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. هنا أظهر
يعني حقيقة معتقده وإيمانه، وأن الذي يدعو إليه إنما هو سبيل الرشاد، لا سبيل الرشاد حقيقة، لا سبيل فرعون الذي سمى يعني طريقه طريق الرشاد، والحال أن طريق الفرعون يعني طريق فرعون، وما أمر فرعون برشيد. فإن فرعون قال: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وهو كاذب لا شك في هذا. وأما طريق الرشاد هو ما دعا إليه يعني هذا المؤمن، وقال الذي آمن أي من قوم فرعون: يا قومي، نادى قومه: اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد، أهدكم أرشدكم وأسلك بكم في طريق الرشاد على الحقيقة، طريق الله تبارك وتعالى، وليس أهدكم هداية التوفيق، إنما هداية التوفيق بيد الله تبارك وتعالى، وإنما أبين لكم وأقودكم إلى يعني هذا الطريق، طريق الرب سبحانه وتعالى، طريق الرشد، وضده طريق الغي. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. هذا من المواعظ العظيمة يعظ هذا المؤمن قومه: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. هذه الحياة التي نعيشها في هذه الدنيا متاع. المتاع هو ما يلتذ به الإنسان فترة قصيرة ثم ينتهي، كما يتمتع بأكله أو بنومه أو بقضاء وطر، أمر هذا متاع، ويعني سرعان ما ينتهي ويضمحل. وأما الآخرة فإنها نعيم مقيم، ليست متعة يتمتع بها الإنسان وتنقضي وتنتهي، وإنما هذه نعيم مقيم من كل أنواع النعيم فيما حوله من الجنة: جارية حسناء، نهر مضطرد، ظل ممدود، بهجة وسرور، من كل يعني قد جمعت أسباب السرور والحبور كلها مجتمعة، وهي مقيمة ولا تنتهي ولا تنقضي. أما الدنيا فإنها لها مدة قليلة ثم تنقضي وتنتهي. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وقت يعني قليل يقضيه الإنسان في متعته ثم بعد ذلك ينتهي وينقضي. وإن الآخرة هي دار القرار. الآخرة هي دار القرار، دار القرار الاستقرار في الجنة أو النار. هي دار القرار، القرار الذي يقر ولا يزول ولا ينتهي، وهذا يكون في الجنة والنار. فأهل الجنة خالدون في نعيمهم خلودا لا ينقطع، وأهل النار عياذا بالله تبارك وتعالى منهم من حالهم خالدون كذلك في النار خلودا لا ينتهي. وإن الآخرة هي دار القرار. ثم بين لهم قال: من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. هذه هي يعني موازين الرب تبارك وتعالى لحساب عباده في الآخرة. من عمل سيئة، السيئة العمل الذي يسوء صاحبه، سمي السيئة لأنه يسوء صاحبه عندما يلقى جزاؤه. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، أي بسيئة، بعقوبة سيئة. فالنار أسوأ عقوبة، وقد جعلها الله تبارك وتعالى للسيئة الكبرى الكفر والشرك والعناد. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ومن عمل صالحا، العمل الصالح، والعمل الصالح هو العمل الذي شرعه الله تبارك وتعالى لعباده وارتضاه لهم ويثيبهم الله تبارك وتعالى عليه. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلا يضيع الله تبارك وتعالى أجره وهو مؤمن، والحال أنه لا بد أن يكون مؤمن. فيعمل العمل الصالح كبر الوالدين وصدق الحديث والرحمة بالفقير والمسكين، كل هذه ديت قد يفعلها، هذه الأمور قد يفعلها يعني غير المؤمن من المشرك والكافر، ولكنه لا يثاب عليه، لا يثاب على أي عمل صالح إلا إذا كان مؤمنا: صلاة، صياما، زكاة، حجا، بر والدين، صدق حديث، صلة أرحام، أي أمر من أمور يعني الخير والأعمال الصالحة. الإيمان 60 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. كل شعب الإيمان هذه أعمال صالحة. من عمل هذه الأعمال الصالحة وهو مؤمن
مؤمن بالله تبارك وتعالى، مؤمن بالآخرة، مؤمن بثوابه، مؤمن بعقوبته. فأولئك بالإشارة لهم بالبعيد تعظيما لشأنهم ورفعة لهم يدخلون الجنة يوم القيامة، يرزقون فيها بغير حساب. يرزقون فيها بغير حساب يعني بغير عد، ما في أمور معدودة لهم يعني ينالونها، وإنما رزقهم فيها بغير حساب، لا نفاد له ولا نهاية له، ولا يحسب عليهم يعني ما يأكلون وما يشربون وما يتمتعون به، وإنما يعيشون في متاع دائم دون أن يكون هناك عدد محدود لهم يتمتعون فيه، أيام محدودة أو رزق محدود، لا، بل بغير حساب. فشتان بين هذا وهذا، هذه دار القرار، شتان بين حال المؤمن وحال الكافر، وبين من آثر يعني الدنيا على الآخرة، والحال أنه تمتع بمتاع قليل ثم مأواه بعد ذلك النار عياذا بالله. ثم قال لهم: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النار، ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. يعني انظر هنا يصور الحالة التي هو فيها حقيقة الحال، حقيقة دعوته وحقيقة دعوته. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. كيف يكون حالنا على هذا النحو؟ انظروا في حالي وحالكم. ما لي أدعوكم إلى النجاة، فهذا أمري وشأني، أدعوكم إلى النجاة لتنجوا من عقوبة الله تبارك وتعالى، والحال وتدعونني إلى النار. أما أنتم فتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. فدعوة هذا المؤمن قومه إلى العزيز، الرب العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الغفار الذي يغفر الذنوب، فمن تاب وأناب إليه غفر ذنبه وقبله سبحانه وتعالى. وهذا هو طريق الرشاد، وهذا طريق النجاة. وأما هم فيدعونه إلى النار، وذلك بدعوته إلى الشرك والكفر والبقاء مع هؤلاء القوم المجرمين الظالمين والذين تأله عليهم فرعون وجعل نفسه إلها عليهم. هذا طريق النار. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم. أكفر بالله جحودا، فإن فرعون وقومه كانوا جاحدين بالرب العظيم سبحانه وتعالى، وقد قال لهم: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، لا إله يعبد في هذا الوجود إلا هو، ما علمت لكم من إله غيري. ورأى أن كذلك تشريعه هو التشريع، قال: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. فهذا طريق النار، طريق الكفر بالله تبارك وتعالى. قال: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. أما أنا فدعوتي لكم إلى العزيز الله سبحانه وتعالى، العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الغفار الذي يستر الذنب ويغفره ويقبل توبة التائبين إليه. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. لا جرم حقا، لا شك ولا ريب أن ما تدعونني إليه، أن هذا الأمر الذي تدعونني أنتم إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. هذا الإله الباطل وهو عبادة الفرعون والسير في هذا الطريق ما له دعوة، لا دعوة له مستجابة ولا أمر له في الدنيا ولا في الآخرة. في الدنيا مبطل، وفي الآخرة يظهر للعالمين كذبه وباطله ويقاد إلى النار. لا جرم أن ما تدعونني إليه من الكفر والشرك ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، مرد الجميع وعاقبة الجميع في الرجوع إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. المسرفون هم المجاوزون لحدودهم، الإسراف ومجاوزة الحد. فالذين جاوزوا حدودهم فكفروا بالله تبارك وتعالى وأشركوا به. الكافر مسرف، مسرف على نفسه، ومسرف جاوز كل الحدود في الجحود، والمشرك مسرف
كل من خرج عن طريق الله تبارك وتعالى جاوز حده وذهب إلى طريق الإسراف وأسرف على نفسه بكثرة المعاصي وأتى بالمعصية التي تورثه النار. وأن المسرفين بالكفر والشرك ومجاوزين الحدود في المعاصي والعناد هم أصحاب النار، هم وليس غيرهم أصحاب النار، أصحابها ملاكها، المصاحبون لها الملازمون لها الذين لا ينفكون عنها. وأن المسرفين هم أصحاب النار. ثم قال لهم فستذكرون ما أقول لكم. هذه كلمة وداعية، كأنه يودعهم ويختم يعني هذه المواعظ العظيمة، الموعظة العظيمة التي وعظ بها قومه والدعوة الكريمة إلى قومه، يختمها بهذا، قال لهم فستذكرون ما أقول لكم. يعني إن بقيتم على كفركم هذا سيأتي اليوم الذي ستذكرون فيه هذا، تقولون لقد دعانا يعني هذا الرجل إلى الإيمان الصحيح وإلى طريق النجاة، وقد خالفناه، وقد هذا الهلاك وهذا الذي توعدنا به قد وقع. فستذكرون ما أقول لكم عندما يحل بكم العذاب، عندما تحل بكم نقمة الله تبارك وتعالى ستذكرون هذا، ستذكرون كلماتي وأفوض أمري إلى الله. أفوضه، التفويض هو توكيل الله تبارك وتعالى بالأمر وترك الأمر إليه سبحانه وتعالى. يعني أمري وشأني أفوض الله تبارك وتعالى، وذلك أنه بعد أن أعلن دينه على هذا النحو وأعلن دعوته وجاهر الفرعون بإيمانه وبين أن طريقه طريق الفرعون طريق الضلال، وأن طريق الذي دعا إليه موسى هو طريق الحق، طبعا سيتوقع من هؤلاء المجرمين البطش به، المكر به، أن يعني يناله الأذى منهم. فقال أفوض أمري إلى الله، قد بينت ما علي وقلت ونصحت لكم يعني تمام النصح، وأنا تارك أمري، تفويض أمري، ترك أمري لله تبارك وتعالى، يعني يحكم فيما بيني وبينكم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. إن الله سبحانه وتعالى بصير بالعباد، مبصر بعملي وعملكم. وبالتالي إذا كان الله تبارك وتعالى هو البصير بالعباد، فإذا يعني كأنه لن يضيعني ولن يكون سعي إلى ضلال، بل أنا يعني قد أسلمت أمري لله تبارك وتعالى. فمباشرة قال الله تبارك وتعالى فوقاه الله سيئات ما مكروا. وقاه حماه. الوقاية هي الحمية والحصن، يعني أن الله تبارك وتعالى حماه من سيئات ما مكروا به ليقتلوه، ليسجنوه، ليبطشوا به. فالله تبارك وتعالى وقاه هذا المكر. وجاء هذا مجملا هنا، لم يبين كيف صنع الله تبارك وتعالى به ذلك، والمهم أن الله تبارك وتعالى أنجاه من مكره. فوقاه الله سيئات ما مكروا. قال جل وعلا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. حاق بهم، قد أحاط بهم من كل جانب، نزلت بهم عقوبة الرب تبارك وتعالى. وحاق بآل فرعون سوء العذاب. وقد أخبر سبحانه وتعالى بصورة هذا العذاب، وهو أن الله تبارك وتعالى استدرجهم ليخرجوا خلف قوم، يعني خلف بني إسرائيل عندما تركوا مصر وخرجوا. خرج فرعون بجنوده، نادى في الجنود وأمرهم أن يخرجوا يعني كلهم خلفه، وقال إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حارون. وأنه خرج في إثرهم يعني ليعيدهم بالقوة مرة ثانية إلى أرض مصر. ثم إن الله تبارك وتعالى شق البحر لبني إسرائيل، فخاضوا البحر يابسا، طريقا يابسا يسيرون فيه إلى الشاطئ الآخر. ثم دخل فرعون وجنوده خلفهم، فأطبق الله تبارك وتعالى عليهم يعني البحر فأغرقهم جميعا، ثم من الغرق إلى النار. قال جل وعلا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. بعد أن أهلكهم الله تبارك وتعالى بالغرق، فإن الله تبارك وتعالى جعل لهم فترة البرزخ فترة عذاب كذلك، منذ الغرق إلى يوم القيامة.
النار التي يوعدون فيها يعرضون عليها غدوا وعشيا، يعرضون عليها، يرون النار، ولعل هذا أرواحهم أنها تعرض على النار غدوا وعشيا، غدوا في الصباح وعشيا في المساء. الغدو هو وقت الصباح من بعد وقت الفجر، هذا وقت الغداء، والعشي من بعد الزوال أو من بعد العصر، هذا هو العشي. ففي البكور وفي المساء، في الغدو والعشي يعرضون على النار. ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وفي اليوم الذي تقوم فيه الساعة يقال أدخلوا آل فرعون أشد العذاب، وذلك أنهم أئمة في الكفر والعناد. ما من قوم من الذين كفروا أرسل الله تبارك وتعالى لهم من الآيات البينات ما أرسل إلى قوم فرعون، ولا من الأقوام الذين جحدوا وعاندوا آيات الله كقوم فرعون. فإن الله تبارك وتعالى أرسل لهم آيات عظيمة رأوها عيانا بيانا، عصا موسى ويده السمراء وانفلاق البحر، وقال فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مبينات فاستكبروا وكانوا قوما عالين. وكلما وقعت عليهم آية من هذه الآيات لم يرتدعوا ولم يرجعوا إلى الله تبارك وتعالى. وآخر هذه الآيات انفلاق البحر، وكان ينبغي أن تكون هذه الآية واعظ لهم عندما يروا البحر المائع ينفلق. قال تبارك وتعالى فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأنهم كانوا يتهمون موسى بالسحر، وهم خبروا السحر وعرفوه وعلموه، وأنه مجرد تخيل وتزيين وسحر للعين، لا سحر للأعيان. فإن السحر يسحر العيون ولا يسحر الأعيان، لا يقلب الأعيان، لا يجعل الحجر ذاب ولا الحبل حية ولا العصا حية، ما يجعل، لا يقلب هذه، وإنما فقط يعني يخيل للإنسان أن هذا الحبل أصبح حيا وأن هذه وليست. فالسحر في العيون. فهذا أمر شافوه ورأوا أن يعني عرفوا حقيقة السحر، وهذا أمر، هذه آخر آية من آيات الله تبارك وتعالى يريهم إياها، وهي انفلاق البحر. بعد ذلك لم يؤمنوا ودخلوا بأرجلهم في هذا البحر الذي كان غرقهم وهلاكهم فيه. ما كان هناك من قوم أعتى يعني على الله تبارك وتعالى وأشد كبرا وأشد عتوا وأشد ظلمة قلوب من قوم فرعون. لذلك الله تبارك وتعالى ادخر لهم أشد العذاب في الآخرة. قال النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب في النار، وذلك لهذا العناد الذي ليس بعده عناد. ثم بعد ذلك بدأ الله تبارك وتعالى يعطينا الصورة التي ستكون عليها الأمر، حال هؤلاء الأقوام عند يوم القيامة عندما يكونون في النار. فقال جل وعلا وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. سنعود إن شاء الله إلى هذه الصورة التي نقلها الله تبارك وتعالى لنا عن حال هؤلاء يعني المجرمين في يوم القيامة، موعد هذا الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.